السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم بغينا نهضر على واحد الموضوع اللي بان بزاف هاد الايام مع صناع المحتوى. كتشوف واحد كيخرج في الفيديو كيقول صوتوا عليا، رشحوني، ساعدوني باش نربح. ولكن حنا خاصنا نوقفوا ونسولوا راسنا واش بصح خاصني نصوت ليه، واش انا غادي نستافد من داك التصويت. المشكلة ديالنا حنا المتابعين اننا بزاف المرات كندعموا الناس الغلط، وكنشوفوا واحد غير كيدير الضحك الخاوي ولا كيبين حياته الشخصية بلا محتوى، كنجريو نصوتوا عليه وكنخليو واحد اخر كيقدم قيمة حقيقية للشباب بلا دعم. شوفوا اخوتي، راه ماشي المشكل نصوتوا، بالعكس التصويت قوة بحال واحد الورقة اللي كتقرر مصير. ولكن السؤال الكبير لمن كنصوتوا؟ صناع المحتوى الحقيقيين اللي عنده رسالة ما كيحتاج يتملق للمشاهدين باش يصوتوا عليه، محتواه هو اللي كيهضر عليه. شوفوا بحال محسن شهير، الابراهيمي، الدحيح، بزاف ديال صناع المحتوى واعرين اللي كيعلموا الشباب وكيعطيوهم فرص وكيزيدوهم في العقل وكيعطيوهم طرق كيفاش ينجحوا في الحياة وكيفاش ينتجوا. هادو ما عمركم غادي تسمعوهم كيقولوا صوتوا عليا. علاش؟ حيت قيمتهم باينة في محتواهم، هو اللي كيرفعهم. اما بعض الناس غير كيكون الهدف ديالهم هو يشهر راسو باش الشركات يشوفوه ويدخلوا ليه sponsor. يعني فين كاين نفع لينا كمشاهدين؟ نقول لكم بصراحة، المشكل ماشي في التصويت، المشكل ماشي في العقلية ديالنا حنا كمشاهدين. حنا اللي كنعطيو القيمة الواحد على حساب الاخر. بحال في الديمقراطية، السياسة كتعطي صوتك لواحد حيت وعدك بشي حاجة بسيطة، بحال يدير لك طرق ولا سبيطار في الدوار ولا شي مصالح ولا يجيب لك ال réseau، شحال من حاجة. ولكن غير كينجح كينساك، كيبان غير في الفترة ديال الانتخابات، تيتملق للشباب وكيضحك عليهم، وحنا نعاودوا نفس الغلط ونصوتوا ليه تاني، وهذا الشيء نفسه كيتكرر في المحتوى. اليوم كتلقى واحد صانع محتوى غير كيدوي في التفاهة وكيستخف الناس وكيدير مقالب فارغة وكيجي يقول لك صوتوا عليا، وحنا كنجريو نصوتوا عليه، ومن بعد كيبان لينا بانه ما عطانا والو. ايوا فين غادي بهذا العقل؟ صوتك ماشي بسيط، صوتك داعم، صوتك داعم. الدعم اللي تعطيه اليوم يقدر يكون سبب في نجاح شي واحد ويولي مؤثر في المجتمع. واش بغيتي داك الشخص يكون غير كيدير الضحك الخاوي ولا واحد كيعلم الشباب ويزيد بهم القدام؟ راه ماشي عيب تصوت، ولكن العيب هو تصوت الغلط. العقلية خاصها تبدل. صوتوا على الناس اللي كيقدموا قيمة واللي كيحاربوا الجهل واللي كيعلموا شي حاجة جديدة ولا كيعطيو امل في الحياة. اما اللي كيدوروا غير على الشهرة راه هما اللي كيخسروا المشاهد كامل. خلاصه القول، صوتك راه مسؤولية ماشي لعبه. ما تعطيوش اصواتكم لاي واحد غير باش يتشهر. دعموا اللي فعلا كيستاهل وكيقدم قيمة، اللي باغي ينفع الشباب ماشي اللي يستغلهم. السلام عليكم، كان معكم ماسترو العرب.